السلام عليكم كوميونيتي السوبر ماركت وان معكم وليد. وتوتي غنهضروا على الباقه ديال الاعلانات عبر الروابط الاشعاريه. يعني هاد اولا صغيره غادي يكون شراء باقه الاعلانات، يعني هاد الناس اللي غادي تكون عندهم لا بوسيبيتي باش يشريو هاد لو باك دو بارطاج، شنو هما غيكونوا لي كريتير المعايير والشروط اللي غادي توفر فهاد الناس يعني باش يشريو هاد الباقه ديال الاعلانات. ثانيا غنهضروا على الاعلان عبر مواقع التواصل الاجتماعي وبالخصوص فيسبوك. تروازيامون غنهضروا على حساب الارباح، يعني من هاد الباقه من هاد لو كونسيبت ديال البارتاج. كاتريامون بارلون غنهضروا على اعاده ديال الشراء ديال باقات الاعلانات. وفي لا دوزيام بارتي ديال لا بريزونطاسيون غنهضروا على الحمله ديال الدعايه والاعلانات اللي هي غادي تكون مهمه عند لا سوسيتي، حيت هي المستقبل ديال الشركات. سورتو اننا غادي نحاولوا نديروا دي كونفونسيون مع دي سوسيتي دي بتيت اي موين زونتربريز دي تي بي او باش نديروا لهم واحد الحمله دعائيه، يعني غنخدموا معاهم في لا بروموسيون دي تو سكي سيرفيس تو سكي برودوي. غنهضروا على الترويج والاعلان للشركات الصغرى والمتوسطه كما قلت. وفي الاخير وليس اخيرا غنهضروا على حساب الارباح، وفي الاخير على السحوبات. دونك مقدمه من طريق شركه ادسو ماركت وان مجددا ان شاء الله بحول الله بنظام اعلانات جديد كيهدف الى تعزيز التجاره الالكترونيه والترويج لجميع انواع السلع والخدمات وطنيا ودوليا عبر مجموعه من المحلات والمتاجر الالكترونيه. كما عرفتوا اليوم عندنا بوبري دو بلوس دو 5000 ممبر اللي صيفطوا لنا لي كونطرات ديالهم. هاد الناس غادي يستافدوا ان شاء الله من محلات، وكاين واحد المجموعه مهمه فيهم اللي غادي تستافد من داك من لو باك دو بارطاج ان شاء الله باش نخدموا الجميع. الهدف واحد هو لا بروموسيون ديال المقاوله المغربيه بجميع الفئات ديالها ان شاء الله. دونك جميع زبناء الشركه سيتمكنون ولأول مره من المساهمه في الترويج والاعلان بمفهوم جديد وحصري. سيوضع قريبا رهن اشاره الزبناء. كما تعمل الشركة اليوم على رفع نسبة المشاهدة لأكثر من 5000 متجر إلكتروني، et ça sera dans les jours prochains إن شاء الله. سيكون في خدمة زبنائها من أجل تسويق السلع والخدمات في ظروف جيدة. كما كنعرفوا اليوم أن لا سوسيتي لو بروميير تشالنج ديالها اليوم عندنا أكثر من 5000 متجر إلكتروني ديال لا كليونتيل ديالنا، والهدف الرئيسي ديالنا في لو كور تيرم هو أننا نطلعوا لو ترافيك ديال هاد لي ستور باش يكونوا زوار كتار لهاد لي ستور ان شاء الله. باش اون فوا غادي دير لا ميزون بلاص ديال لو مون ان شاء الله، وغنهضروا على تو سكي بانيير. يعني اي حاجه من هنا لقدام نقدر نحطها في هذا المتجر الالكتروني يقدروا يكونوا عندها ان شاء الله عائدات، حيت ما كاينش الحمد لله اليوم غير عائد ديال تو سكي باك ديال البارطاج يعني اونتر بارونتيز، ولكن كاين واحد المجموعه ديال المسائل تو سكي بانيير بوبليسيتير تو سكي كوميرسياليزاسيون ديال لي برودوي. هاد المسائل ما غاديش نطرقوا لهم اليوم في لا بريزونطاسيون، لكن غنهضروا بالضروره على الباك ديال البارطاج. دونك هذا النظام الجديد للاعلانات سيعمل على تقويه وتعزيز مجموعه من الخدمات والمنتجات التي سيتم تقديمها لزبناء السوبر ماركت عبر جميع شبكات التواصل الاجتماعي. دونك برومييرمون لا بروميير بارتي غنهضروا على الباقه ديال الاعلانات، الباك ديال البارطاج سورتو شراء باقات الاعلانات. شكون هما هاد الناس اليوم مع لا سوسيتي اللي عندهم الامكانيه سمحوا لي باش تكون عندهم لا بوسيبيتي باش يشريو هاد لو باك دو بارطاج؟ كيفاش دايره الخدمه عليه؟ هادشي اللي غادي نتعرفوا عليه في لي زيتاب سويفونت ان شاء الله. دونك ديجا شراء باقه الاعلانات، المعايير والشروط. باقه الاعلانات كتعطي لاصحاب المتاجر امكانيه ترويج السلع والخدمات عبر مواقع التواصل الاجتماعي شريطه توفرهم على رابط اعلاني خاص بهم. يعني كاينه ناس معانا اليوم اللي غادي تكون عندها لا بوسيبيتي تشري ان باك ديال البارطاج. هاد الناس غادي يكون عندهم سواء يديروا البارطاج يعني ديال لي ليان ديال لي ستور ديالهم، او اللي عندهم شي منتوج او شي سلعه فيا انترنت يقدروا يتواصلوا معنا باش يعطيونا الرابط ديالهم ونديروا له دي بارطاج. aujourd'hui باش تعرفوا جميع ان يمكن تفعيل باقه الاعلانات بالتوفر على 100 وحده كحد ادنى. وفاش كنقولوا 100 وحده كحد ادنى كنهضروا بالضروره على 100 وحده ديال الراس المال الاساسي او لو سولد كابيتال ديال لو كليون.
نعطي مثال، كل زبون مثلا عندي واحد الزبون او واحد لو كليون كيتوفر او عنده 1000 وحده كراس مال اساسي، كنعاود ناكد كراس مال اساسي كيمكن له يشري باقه الاعلانات بقيمه ديال 1000 وحده. دونك ملاحظه، كنعاود نذكر انه من الضروري التوفر على راس مال اكبر من او يساوي دونك supérieur ou égal ل 100 وحده من اجل الاستفاده من باقه الاعلانات، tout en sachant بلي هاد 100 وحده اللي كنهضروا عليها هي 100 وحده من راس المال الاساسي. داكوغ، دونك ندوزو بعض الحالات الاستثنائيه او لي كا بارتيكولير. كاين واحد المجموعه ديال الزبناء، يعني الزبناء متوفرون على رصيد اقل من 100 وحده. كاين عندنا واحد لا كليونتيل او نيفو ديال لا سوسيتي اللي داخلين الحمد لله معنا وعندهم واحد الرصيد ديال لو سولد كابيتال ديالهم او ديال راس مال ديالهم اللي هو انفيريور ل 100 وحده، يعني قل من 100 وحده. بالنسبه لهاد الناس كيستوجب عليهم استكمال المبلغ المطلوب من اجل الاستفاده من محلات تجاريه، هذه الاولى. وثانيا تفعيل الباقه ديال الاعلانات الخاصه بهم. نعطي واحد المثال، كاين عندي باغ اكزومبل واحد الزبون اللي كيتوفر ليا على 50 وحده من راس المال. هذا السيد يعني كيستوجب عليه التحويل ديال باقي الرصيد لحساب البنكي للشركه. بالنسبه للتحويل ديال الرصيد البنكي للشركه اللي بقى، هذا الشيء غادي نتواصلوا معكم فيه ان شاء الله في القريب العاجل. كنستناو ان شاء الله بحول الله لو ديبلوكاج ديال لي كونت ديالنا ان شاء الله باش تبدا هذه العمليه. وهاد الناس اللي عندهم قل من 100 وحده يستافدوا لاول مره مع الشركه ديال ادستو ماركت من واحد لا بروموسيون اللي هي باقه ديال الاعلانات دو ان بالقيمه ديال 100 وحده و اون بلوس ديال متجر الكتروني. داكوغ، دونك ندوزو للمرحله او ليطاب بروشين، الاعلانات او الاعلان عبر شبكات التواصل الاجتماعي. دونك لا بروموسيون فيا تو سكي ريزو سوسيال. دونك aujourd'hui وغيزو سوسيو. دونك اليوم سيتم التركيز في البدايه على الاعلان عبر شبكات التواصل الاجتماعي كم فيسبوك، تويتر، جوجل بلس، pourquoi pas انستغرام، مع اعطاء خصوصي اكبر للفيسبوك باعتباره الاكثر استعمالا على الصعيد الوطني. pourquoi on va choisir Facebook aujourd'hui même واخا au niveau international ما كاينش غير لو فيسبوك اللي خدامين في الادفيرتايزين او في الاعلان، كاينين بلوزيور مجموعه ديال الشبكات التواصل الاجتماعي كم تويتر كم انستغرام كم جوجل بلس. ولكن او نيفو ديال الصعيد الوطني كنلاحظوا بان مجموعه ديال لي فيزيتور اولا ديال الناس كيستعملوا بزاف الشبكه ديال التواصل الاجتماعي ديال فيسبوك. دونك الشركه ديال ادسو ماركتا ستعمل على وضع نظام لتمكين الزبناء من متابعه العداد الخاص بحساب الاعلانات. اليوم ان شاء الله بحول الله كما كتشوفوا راه لو سيت الى يوم مانتونونس راه قريب ان شاء الله بحول الله غادي يتحل. واي واحد كيدخل لو سيت من هنا للقدام في لو شوب ديالو اولا في ليسباس كونت كليون ديالو غادي يلقى ان سيستيم اللي هو انتيغري في لو شوب ديالو اللي غادي يمكن لنا اليوم كشركه ويمثل الزبناء ديالنا باش كيكون عنده شخصيا واحد العداد خاص بحساب الاعلانات اولا دي نوتر فاسون واحد لو سيستيم اللي هو سوفيستيكي اللي غادي يمكن لنا اليوم باش نكونطابيليزيو اكزاكتومون هاد لي بارطاج اللي كيديروا لنا هاد الناس باش نحسبوا لهم ان شاء الله لي غان ونعرفوا يكون عندنا اون فيزيبيليتي على حساب لي بارطاج اللي كيديروا لنا. دونك نظام الاعلانات الجديد سيمكن اوجوردي غادي يمكن الشركه والزبناء معا من اقتحام شبكات التواصل الاجتماعي وخلق مرجعيه وطنيه جديده في عالم الترويج والاعلان. لما خاصنا نعرفوا بان هذا لو كونسيبت ديال لو بارطاج توت اون ساشون بلي كونسيبت اللي داخل في واحد ان بروجي اللي هو كبير بزاف. ولكن اليوم الخدمه اللي غادي تكون اكور تيرم هو الباك دو بارطاج. خاصنا نعرفوا اليوم باننا ديجا حنا اكثر من 5000 ممبر اللي غادي نخدموا في هذا لو بروجي ان شاء الله. خاصنا نعتبروا راسنا باننا اليوم فريمون اون اي فورس قوه au niveau ديال الشبكات ديال التواصل الاجتماعي. سورتو الا درنا غير اون استيماسيون الى عندي دون لي زونفيرون ديال 5000 ولا 6000 ممبر داروا لي 10 ديال لو بارطاج في النهار سا نو في دون لي زونفيرون ديال 60000 لو بارطاج. الا ضربناها فوا 30 يوم ضربنا 6 باغ اكزومبل فوا 3 سا نو في دون لي زونفيرون دي 18 راه 1,800,000 بارطاج في الشهر. دونك اوجوردي خاصنا نعرفوا باللي راه حنا متحدين ان شاء الله غادي نكونوا واحد القوه اللي ما نستهنوش بها au niveau ديال الشبكه العنكبوتيه سورتو au niveau national.
داكوغ. دونك اون فا باسي لواحد المرحله اللي كتهم الجميع بيان اونتوندو، هو حساب الارباح. اليوم سيتمكن الزبناء ديالنا او لي كليون ديالنا المفعلين، كنعاود المفعلين لباقه الاعلانات. يعني ان كليون شرا عندي ان باك دو بارطاج، غادي يتمكن من الاستفاده من ارباح تصل الى 10% من قيمه الباقه الشاريه. كنعاودها، تصل الى 10%، سي با 10% اكزاكتومون، كتمشي من 7% حتى ل 10%. تحدد قيمة النشر لكل رابط في 0.2 وحدة من رصيده الأساسي. برونون لو فيت اليوم بأن عندي واحد لو كليون عنده 100 وحدة، 100 وحدة بيان سور من لو سولد كابيتال ديالو، من رأس مال ديالو مع الشركة. هاد لو كليون بغى يعرف الشركة شحال من بارطاج تقدر تونجاجا معاه. غادي نعملو 100 وحدة مقسومه على 0.2 غادي تعطينا اكزاكتومون 500 بارطاج. يعني هاد السيد اللي عنده 100 وحده مع لا سوسيتي، الشركه كتونجاجا باش دير لهاد السيد 500 بارطاج سولون لا دوموند ديالو. بغى يدير دي بارطاج بارابور ان لين سبيسيفيك ليه هويا، بغى يدير بارطاج لو ستور ديالو. اون فا كومونيكي في هاد المسائل، ما يكون حتى اشكال ان شاء الله. والزبون اليوم مطالب بنشر 10 اعلانات في اليوم، اللي هما غادي يكونوا ان شاء الله 100 بارطاج كل 10 ايام. كنأكد 100 بارطاج كل 10 ايام، ولا جلوباليتي او المجموع اللي هو 300 بارطاج في الشهر. وسيتم استخلاص الارباح نهايه كل 10 ايام في حال استكمال عدد الاعلانات المطلوبه. هذه مهمه جدا، سيتم استخلاص الارباح نهايه كل 10 ايام في حال استكمال عدد الاعلانات المطلوبه. عندي باغ اكزومبل ان كليون دار ليا بيان سور خدم الخدمه ديالو اللي عليه، دار 100 بارطاج في 10 ايام. ابخي هاد 100 بارطاج في 10 ايام، ابخي لي دي جور كيطيحوا له الارباح. هاد السيد كيطيحوا له الارباح في ليسباس كونت كليون ديالو. يعني الارباح ما كيطيحوش كل 30 يوم، الارباح كيطيحوا كل 10 ايام. وغادي نشوفوا علاش كيطيحوا كل 10 ايام. ملاحظه، في حال لم يتمكن الزبون من نشر 300 رابط خلال الشهر، اكزاكتومون كنركز على 100 بارطاج كل 10 ايام، لن يتمكن من الاستفاده من مجموع الارباح. نعطي ان اكزومبل. عندي واحد لو كليون، الشهر مقسم عندي بيان سور على 3 بارتي. لا بروميير ديزان يعني 10 ايام الاولى، 10 ايام الثانيه، و10 ايام الثالثه. نفترضوا ان هاد لو كليون ديالي في 10 ايام الاولى دار لي 100 بارطاج، داكور. في 10 ايام الثانيه دار لي 98 بارطاج. في 10 ايام الثالثه دار لي نقدروا نقولوا 102 بارطاج. يعني في الاخر ديال الشهر هاد السيد كمل لي 300 بارطاج. ولكن في لا دوزيام ديزان يعني 10 ايام الثانيه من الشهر دار لي هاد السيد غير 98 بارطاج. هاد السيد ما غاديش يتخلص في 98 بارطاج، ما غاديش يتخلص في 10 ايام الثانيه من الشهر. يعني غادي تحسبوا ليه الارباح ديال 10 ايام الاولى غادي طيح ليه، و10 ايام ديال الارباح ديال 10 ايام الاخرى. علاش درنا هذه القضيه؟ حيت نورمالمون لا سوسيتي لا تونجاجات معكم باش ديروا ليها ايفونتوالمون 300 بارطاج بار موا. نقدر نقول لكم ان 90% ديال لي كليون في 3 جور اولا في لي 4 جور الاولين ديال لو موا غادي يمشيو يديروا ليها دوك لي 300 بارطاج في 4 ايام الاولى. وهذا الشيء غادي يكون يعني غادي يكون ان بروبليم بالنسبه لا سوسيتي. سي با ان بروبليم بالنسبه لا سوسيتي، ولكن ما غاديش يكون عندي ان ترافيك اللي هو بواحد الطريقه متوازنه في مجموع ديال الايام ديال الشهر. حيت هذا هو الهدف. الهدف هو يكون عندي واحد لو ترافيك اللي يكون كونستون واللي يكون متزايد نهار من بعد نهار، داكوغ. دونك جيسبر تكونوا فهمتوا هاد لابارتي مزيانه. الا عندكم شي اسئله غادي نشوفها ان شاء الله. هذا سي ان سامبل اكزومبل على اللي فتنا وقلنا شراء باقه ديال الاعلانات كما كتشوفوا. ابتداء من 100 وحده. بيان سور القيمه ديال لو بارطاج غادي يكون 0.2 وحده قيمه ديال كل اعلان. وغادي لا كليونتيل ديالنا غادي تونكاجا باش تنشر لنا 100 او 100 اعلان كل 10 ايام. والشركه يعني من الدور ديالها اليوم انها تونكاجا معكم باش تعطيكم واحد القيمه ديال الارباح التي تصل الى 10% من قيمه الباقه شهريا. بيان سور وكتبقى كاينه القضيه اللي غادي نشوفوا الان اللي هي اعاده ديال شراء باقه الاعلانات. دونك aujourd'hui la clientèle ديالنا سيتمكن الزبناء من اعاده شراء باقه الاعلانات انطلاقا من الارباح المستخلصه لمده ديال 6 mois. دونك
aujourd'hui كما قلنا لا كليونتيل ديالنا قلنا الارباح راه غادي يبقاو يطيحوا كل 10 جور، سيتمكن الزبناء من استخلاص ارباحهم بعد كل 10 ايام. يعني ان كليون جا في الاول خدم لي بروميي 10 جور دار لي سون بارطاج اوتوماتيكمون غادي يطيحوا له الارباح. ولكن كيفاش العمليه ديال الاعاده ديال الشراء ديال الباقه ديال الاعلانات؟ وانطلاقا من اش العمليه ديال الاعاده ديال الشراء ديال الباقه ديال الاعلانات، إعادة الشراء ممكنة ابتداء من 50 وحدة مستخلصة من الأرباح. باغ اكزومبل أنا خدمت على دي بارطاج بوندون لي بروميير ديزان، يعني 10 أيام الأولى طاحوا لي أرباح مثلا اللي هما مثلا نقولوا مثلا 60 وحدة. بهذيك 60 وحدة نقدر نشري عاود واحد الباك ديال البارطاج انسي دو سويت بوغ اون دوغي ديال 6 موا. داكوغ. دونك مثال، بعد أن يقوم الزبون بتفعيل باقة الإعلانات واستكمال نشر 100 إعلان كما قلت لكم في 10 أيام، سيتمكن من إعادة شراء الباقة شرط أن يكون مجموع الأرباح أكبر من أو يساوي 50 unité، يعني 50 وحدة. يعني هذا الزبون وكان عاودها خاص تكون عنده 50 وحدة باش يقدر يشري ان اوتر باك دو بارطاج. داكوغ. وهذا الشيء المدة ديال 6 شهور إن شاء الله بحول الله. وغادي يكون تقريبا دون لي زونفيرون غيكون ان روندمون ديال 360% الا درنا ان كالكول بيان اكزاكت ان شاء الله في هاد لي سيمون. دابا بارابور على لا بروميير بارتي هضرنا على لو كونسيبت ديال لو باك ديال البارطاج، لي كريتير، تو سكي غان، الاعاده ديال الشراء. دابا غادي نهضروا على لا دوزيام بارتي ديال لو بروجي ديالنا اللي هي الحمله ديال الدعايه والاعلانات او لا كومباين بوبليسيتير اي بروموسيونيل. نهضروا على المنهجيه العامه ايفونتويلمون واحد لابروش جلوبال. دونك الهدف الاساسي للشركه ديال اسو ماركت واحد هو التمركز على راس السوق الوطنيه كمرجع قوي للترويج عبر الانترنت، وعقد شراكات فعالة على المدى الطويل مع الشركات الصغرى والمتوسطة والشركات الصغرى جدا من أجل تقوية وتعزيز مداخلها عبر الترويج والسوق لمختلف سلعها وخدماتها. كاين واحد المجموعة ديال لا كليونتيل غادي تقول لي اليوم بون حنايا في لا بروميير بارتي غادي نخدموا على الباك ديال البارطاج. علاش كيهضر هذه القضيه ديال لا كومباين بوبليسيتير؟ اوجوردي كنبغي نقول لكم بلي الهدف ديال الشركه غادي نخدموا ان شاء الله على تو سكي بروموسيون، حيت الهدف ديالنا اننا في المدى المتوسط يكونوا عندنا دي كونفونسيون اللي يكونوا دي كونفونسيون سوليد مع دي بي ام او، دي بتيت موين انتربريز و دي تري بتيت انتربريز في لو موين تيرم. يعني انني ندير دي كونفونسيون مع شركات، هاد الشركات ان شاء الله باذن الله غادي يخلصوا لا سوسيتي ديال ادسو ماركت. نتوما اليوم القوه ديالها، نتوما القوه ديالها او نيفو تو سكي باك دو بارطاج. نتوما بيان سور الركيزه من الناحيه ديال لو ريفيرونسمون او لا بروموسيون ديال هاد لي فيوتور سوسيتي اللي غادي يكونوا كونفونسيوني ان شاء الله معنا. ولا سوسيتي ديال ادسو ماركت، جميع زبناء شركات ادسو ماركت اصحاب المتاجر الالكترونيه اون جينيرال اون جلوباليتي سيتمكنون من الاستفاده من هذه الحمله الاعلانيه. دونك باغابوغ لهاد لا كومباين بوبليسيتير لا توتاليتي ديال لا كليونتيل ديالي اللي عندها دي ستور غادي تستافد من هذه الحمله الاعلانيه، وغادي تكون مطالبه باش دير ليها 1050 بارطاج 1050 بارطاج ديال دي روابط او دي ليان لمده ديال 3 شهور. يعني سوا ديزون اكزاكتومون 350 بارطاج كل شهر شريطه توفرهم على رابط اعلاني خاص بهم. داكوغ. دونك اوجوردي باغ اكزومبل غادي نعطي واحد المثال اون الياتوار. ان شاء الله من هاد 3 شهور حصلت على واحد المجموعه ديال لي كونفونسيون مع مجموعه ديال لي سوسيتي دي بي ام او. الحمد لله جي في ان شيفر دافير ديال 1 مليون دو درهم. 50% ديال المجموع ديال المداخيل ديال هاد الاعلانات غادي يتم التقسيم ديالها على الزبناء اللي عندهم لي ستور معانا بالتساوي، ماشي اكزاكتومون بالتساوي. جو دون ان اكزومبل، مثلا مليون ديال الدرهم، 50% ديال هاد المليون ديال الدرهم كنقول عاوتاني هذا راه مثال، 50% غادي تفرق على حساب الخاصيات او لا لي تيب ديال لي ستور. مثلا الحصه غادي تفرق بحال اون سور دو ديفيدوند. باغ اكزومبل الحصه ديال واحد السيد اللي عنده ان ستور ديال 15000 درهم ما غاديش تكون بيان اونطوندو الحصه ديال واحد السيد اللي عنده مثلا واحد المتجر ديال 10 مليون، شي حاجه اللي هي نورمالمون سي اون شوز كي كلير. دونك ندوزو للمرحله الاخرى.
سي لا ميم شوز اللي الله دويت عليها، الترويج والاعلان الشركات الصغرى والمتوسطه والشركات الصغرى اخرى. دونك الحمله الاعلانيه غادي تكون في الفوق ديال لي بي ام او لي تي بي او. لا كليونتيل ديالنا غادي تونكاجا باش دير 1500 اعلان كل 3 شهور، اللي هي تقريبا 350 اعلان في الشهر. وغادي يكون التقاسم ديال 50% من المداخيل الاعلانات مع اصحاب المتاجر من زبائن السوبر ماركت، وكنعاودها حسب خاصيه كل متجر او حسب لو تيب ديال لو ستور. السحوبات لي غوتري سكي فوز انتريس لو بلوس. السحوبات ان شاء الله غادي تكون متاحه الاسبوع الاول من كل شهر من لو 1 حتى لو 7. كنعاودها من لو 1 حتى لو 7 مره واحده في الاسبوع. دونك اون سول فوا تقدروا تطلبوا لو غوتري ديالكم. وكنعاود هاد 7 ايام سو سون دي جور اوفرابل، يعني سون كونتي السبت والحد، يعني دي جور اوفرابل. والسحوبات غادي تكون ممكنه ابتداء من 500 درهم كحد ادنى. بيان سور كنتلقاو باغ تليفون، كنتلقاو باغ ميل، كنتلقاو فيا لاباج ديالنا سور فيسبوك واحد المجموعه كثيره بزاف ديال التساؤلات. كاينين الناس سورتو بارابور لدي تاش ادمينستراتيف كثار، خدمات اداريه. كاينه اون كليونتيل باغا دير التغيير ديال البيان الملكي ديالها اللي هو لو ريلفي ديدونتيتي بانكير. كاينين الناس اللي باغا دير التغيير ديال البريد الالكتروني او الايميل ديالها، تغيير ديال المعلومات الشخصيه. كان جو بو فو كونفيرمي اون شوز، حنا ان شاء الله اون فوا غادي تحلو سيت غادي تشوفوا واحد الحاجه جديده، غادي تشوفوا باللي لو سيستيم غادي يولي اوتوماتيزي. دونك اي واحد بغى يبدل لو ريب ديالو غادي يقدر يولي يبدلو في ليسباس كونت كليون ديالو. تغيير ديال البريد الالكتروني نوتامون الايميل، تو سكي معلومات شخصيه او لا انفو بيرسونيل، كلشي غادي يولي او نيفو ديال لو سيت باش نسهلوا عليكم بدرجه اولى واحد المجموعه ديال الخدمات اللي تكون متوفره فيكم. بالنسبه لهاد لابارتي ديال لي روتري غادي تكون سو اون سول كونديسيون ان شاء الله، لو ديبلوكاج ديال لي كونت ديال لا سوسيتي ديالنا. هاد القضيه ديال السحوبات بغيت نقول لكم واحد القضيه اخرى. كاينه واحد لابارتي ديال الناس اللي نورمالمون نقدروا نقولوا ان 95% ديال الناس درنا لهم لا ليفريزون ديال لي ستور ديالهم. كاينه واحد لا مينوريتي اللي هي قليله كتعيط لينا بارفوا باغ تليفون كيطلبوا منا يعني لو رونفوا ديال لي زيدونتيفيون ديالهم باش يدخلوا للمتاجر. جو بو دير ا سي جون لا انه ان شاء الله ابتداء من لا سيمين الجايه غادي نبداو لو تريتمون ديال هذه المسائل باش ان شاء الله افون لوفيرتور ديال لو سيت لا كليونتيل ديالنا تكون كامله في لا ميم لونغور دوند، يعني كاع لي كليون ديالي يكونوا في نفس لو نيفو، كلشي عنده لو ستور ديالو، كلشي يعني لي زانفورماسيون او لا تو سكي بابراس ادمينستراتيف الادمينستراتيف كاملو يكون مكاد عند هاد لا كليونتيل باش نبداو ان شاء الله لا برودكسيون بحول الله. كخلاصة بور كونكلور، الباقة ديال الدعاية والحملة الإعلانية اللتان سيستفيد منهما زبناء السوبر ماركت الكليون ديالنا ستكونان بمثابة الانطلاقة الأولى نحو أول هدف مشترك يتمثل في غزو عالم الإنترنت وبناء المفهوم الجديد للترويج والإعلان الإلكتروني في الشكل الجديد ديالو إن شاء الله. وستتمكن كل من الشركات الصغرى والمتوسطة والشركات الصغرى جدا من الاعتماد على الادستو ماركت 1 وتخليها وتكون فريمون تكون ادستو ماركت ان فري بيليي لهاد لي سوسيتي، ونكونوا ان فري بارتنير استراتيجيك اللي يكون مهم في تو سكي بروموسيون اي سورتو بروموسيون او نيفو دانترنت. كنبغي ناكد لكم على واحد الحاجه نوتامون اننا اليوم خرجنا لكم بون سامبل بريزونطاسيون ديال باك ديال البارطاج. تو سكي مول ا تي ام واحد ان شاء الله غادي يوجد باذن الله، ولكن اليوم نكونوا رياليست. اليوم غادي نخدموا في اول حاجه بغينا لا كليونتيل ديالنا تفهم هذا لو باك دو بارطاج مزيان، حيت غادي يكون هو الانطلاقه ديال لا سوسيتي ديالنا. tout ce qui est mall, tout ce qui est store, tout ce qui est commercialisation des produits, tout ce qui est e-advertising, tout ce qui est publicité, pas juste avec tout ce qui est يعني بارطاج. غادي يكون واحد المجموعه ديال الوسائل الاخرى اللي غادي غادي dont la société elle va faire bénéficier sa clientèle. وكيما قلت لكم هذا لو بروجي ديالنا هو واحد لو بروجي qui est vraiment un projet très promoteur. C'est un projet, surtout c'est un projet social. Je vous remercie pour votre attention. كنشكركم على التتبع ديالكم. Si vous avez des questions, soyez sûr et certain qu'au long ديال هاد les semaines ان شاء الله غادي نكونوا en permanente
يعني كوميونيكاسيون افيك فو، غادي نحاولوا نتواصلوا معكم ونجاوبوا على لي كيسيون ديالكم. ان شاء الله غادي نبقاو نخرجوا عندكم دي لايف بحال هكا، فهمتيني، في القريب العاجل. ميرسي ا فو و بون فان دو جورني. سيتي وليد معكم، مع السلامه.